قصة حقيقية لسائق الحافلة مع ملكة الجن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم حسن علي من المغرب. مرحبا بكم في قناتكم قصص رعب حقيقية وجرائم غامضة، القناة المتخصصة في سرد قصص الجن والعالم الآخر، وكذلك في البحث الجنائي وكشف القضايا الغامضة. اليوم أروي لكم قصة حقيقية بكل ما تحمله الكلمة من معنى، قصة لم تكتب للتخويف فقط، بل لتحمل في طياتها العبرة والتأمل، ولتكشف جانباً خفياً من عالم لا نراه بأعيننا، لكنه قد يكون قريباً منا أكثر مما نتصور. أحداث هذه القصة وقعت لشخص عادي يعيش بيننا حياة طبيعية، قبل أن يجد نفسه فجأة في مواجهة أمور لم يكن يؤمن بها من قبل. عالم غامض مليء بالأسرار والخوف والتساؤلات، لذلك أدعوكم لمتابعة القصة إلى النهاية، لأن تفاصيلها مترابطة وكل جزء فيها يقود إلى الآخر. وإن أعجبتكم القصة لا تنسوا دعم القناة بوضع إعجاب ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم وترك تعليقكم، فهذا يشجعنا على الاستمرار وتقديم المزيد من القصص الحقيقية. والآن نترككم مع القصة. بطل هذه القصة رجل بسيط يدعى علي، سائق حافلة من مدينة أكادير المغربية. لم يكن يبحث عن مغامرة، ولم يكن يعرف بما يسمى بعالم الجن، لكنه وجد نفسه فجأة في مواجهة شيء لم يخطر له يوما على بال. كان علي في منتصف عمره، متزوجا وله أبناء، يعيش حياة هادئة ومستقرة في أكادير، حيث الزوجة والبيت والروتين اليومي البسيط. غير أن طبيعة عمله كانت تفرض عليه السفر المستمر، إذ يعمل سائقا لحافلة تنقل المسافرين بين أكادير والرباط. مئات الكيلومترات يقطعها بانتظام، طريق طويل يحتاج إلى تركيز شديد وصبر ونوم كاف، لأن أي خطأ مهما كان صغيراً قد يكلف أرواحاً بريئة. في البداية كان علي يسكن في الرباط مع مجموعة من زملائه السائقين في منزل واحد. كان الأمر مقبولاً في الأسابيع الأولى، لكنه سرعان ما أصبح مرهقاً. اختلاف أوقات العمل، ضجيج الليل، قلة الاحترام للراحة، كلها أمور جعلت النوم الجيد حلماً بعيد المنال. وكان علي يؤمن إيماناً راسخاً بأن السائق الذي لا ينام جيداً هو خطر متحرك على الطريق، لذلك قرر أن يغير وضعه مهما كلف الأمر. بدأ يبحث عن غرفة صغيرة يستأجرها وحده، بعيداً عن الضجيج، حتى يجد الراحة والسكينة. وبعد أيام من البحث وجد غرفة بدت له مناسبة، مساحة مقبولة، سرير، مطبخ صغير، حمام، وهدوء نسبي. لم يكن المكان فخماً، لكنه كان كافياً بالنسبة له. استأجر الغرفة وانتقل إليها وهو يشعر للمرة الأولى منذ مدة أن بإمكانه أن ينام مطمئناً. مرت الأيام الأولى عادية جداً. كان يعود من عمله متعباً، يتناول طعاماً بسيطاً، ثم يخلد إلى النوم ليستيقظ قبل الفجر متجهاً إلى المحطة. لم يكن في حياته ما يلفت الانتباه أو يثير الشك، غير أن الأمور بدأت تتغير بعد نحو شهرين من إقامته في تلك الغرفة، تغييراً بطيئاً في البداية، ثم متسارعاً على نحو مقلق. لاحظ علي أمراً غريباً يتكرر دون تفسير. كان يخرج صباحاً إلى عمله ويترك الغرفة كما هي، غير مرتبة، السرير غير مجموع، بعض الملابس مبعثرة، كما يفعل أغلب الناس. لكنه حين يعود مساءً يفاجأ بأن الغرفة مرتبة ترتيباً دقيقاً، السرير مرتب بعناية، الملابس موضوعة في أماكنها، وكل شيء يبدو وكأن يداً منظمة قامت بكل ذلك في غيابه. في البداية لم يعر الأمر اهتماماً كبيراً، قال لنفسه إن التعب قد يجعله ينسى ما فعله، أو لعل ذاكرته خانته. لكن تكرار الأمر جعله يبدأ في الشك. مرة بعد مرة الوضع نفسه يتكرر، يخرج والغرفة فوضى، يعود فيجدها مثالية. بدأ يشعر بعدم ارتياح، وبدأت الأسئلة تدور في رأسه. فكر في احتمال أن يكون أحد الجيران يدخل الغرفة في غيابه،
كان يسكن في نفس المنزل الكبير أشخاص آخرون، من بينهم فتاة، فبدأ الشك يتسلل إلى ذهنه. لم يكن يحب سوء الظن، لكنه كان بحاجة لتفسير منطقي. قرر أن يتأكد بنفسه دون مواجهة أو اتهام. اشترى قفلاً جديداً متيناً ومحكماً لا يفتح إلا بمفتاحه. ركبه بنفسه وتأكد من إحكامه جيداً. وقبل أن يسافر إلى أكادير لقضاء بضعة أيام مع أسرته، ترك الغرفة في حالة فوضى متعمدة، ووضع علامات خفية على بعض الأغراض لا يمكن أن تتغير إلا إذا تدخل شخص آخر. أغلق الباب وسافر، وهو ينتظر العودة بفارغ الصبر ليرى ما سيحدث. عاد بعد أيام، فتح باب الغرفة بيده، وهو يتوقع أحد احتمالين: إما أن يجد كل شيء كما تركه فيطمئن، أو يجد القفل مكسوراً فيعرف أن هناك من يدخل الغرفة. لكن ما رآه كان أسوأ من كل توقعاته. الغرفة كانت مرتبة ترتيباً مثالياً، العلامات التي وضعها تغيرت، وكل شيء في مكانه، بينما القفل سليم تماماً، لم يكسر ولم يفتح. في تلك اللحظة شعر علي بشيء يشبه البرودة يسري في جسده. لم يعد الأمر مجرد شك، ولم يعد له تفسير منطقي. الخوف الحقيقي بدأ يتسلل إلى قلبه، خوف لم يعرفه من قبل. حاول أن يقنع نفسه بأن هناك تفسيراً ما، لكنه لم يجده. ومع ذلك قرر أن يستمر في السكن، على أمل أن يكون ما يحدث مجرد مصادفة غريبة. مرت أيام أخرى حتى جاءت الليلة التي غيرت حياته إلى الأبد. كان لعلي يوم راحة في الرباط، فقرر أن ينام باكراً ليستعيد طاقته. استلقى على فراشه وأطفأ الأنوار، وبقي ضوء خافت يتسلل من نافذة الغرفة، ضوء عمود إنارة في الشارع. كان المكان هادئاً، لا صوت فيه سوى أنفاسه. وفجأة شعر أن الضوء تغير، لم ينطفئ ولم يزد، لكنه أصبح مختلفاً، كأن نوراً آخر امتزج به. فتح عينيه ببطء، فشاهد عند قدميه امرأة لم ير مثلها في حياته. جمال غريب غير مألوف، جمال لا يمكن وصفه بدقة، كأنه يتشكل وفق خيال الناظر نفسه. حاول علي أن يتحرك، لكنه لم يستطع. شعر أن جسده مشلول بالكامل. حاول أن يصرخ، لكن صوته اختفى. ابتسمت المرأة وقالت بصوت هادئ فيه شيء من الطمأنينة المخيفة: لا تخف يا علي، أنت في أمان. بصعوبة تمكن من أن يسألها من تكون، فأجابته بأنها ليست من البشر، وأنها ملكة من ملوك الجن. قالت له إن خدمها هم من كانوا يرتبون الغرفة في غيابه، وأنها كانت تراقبه منذ أن سكن هذا المكان. قالت إنها أعجبت به، ثم أحبته، ثم عشقته. كان علي يسمع كلماتها وقلبه يكاد يخرج من صدره. طلب منها أن تطلق سراحه، أن تتركه وشأنه، لكنه لم يكن يملك سوى صوته المرتجف. قالت له إنها ستفعل، لكن بشروط. الشرط الأول ألا يخبر أحداً بما رآه أو بما سمعه، والشرط الثاني أن يعتبر نفسه متزوجاً بها سواء رضي أم لم يرضى. حاول علي أن يشرح لها أنه متزوج وله زوجة وأبناء، وأن ما تطلبه مستحيل، لكنها ابتسمت وقالت إنها تعرف زوجته وأبناءه، بل ودخلت بيته أكثر من مرة دون أن يشعر. ثم اختفت فجأة كما ظهرت فجأة، وتركه وحده على فراشه مشلول الجسد مضطرب العقل، لا يدري أكان ما عاشه حقيقة أم كابوسا مرعبا. بعد دقائق طويلة عاد إليه الإحساس بجسده، فنهض وهو يرتجف وجلس يفكر فيما حدث، محاولا إقناع نفسه بأنه مجرد وهم. في اليوم التالي قرر أن يترك الغرفة فوراً. عاد للسكن مع زملائه، معتقداً أن الابتعاد عن المكان سينهي كل شيء. لكن ما حدث بعد ذلك كان أكثر رعباً. ففي إحدى الليالي،
وبينما كان نائماً بجوار أحد زملائه ظهرت له مرة أخرى. رآها بوضوح، سمع صوتها، بينما زميله بجانبه نائم لا يشعر بشيء. قالت له وهي تضحك ضحكة باردة إنها أينما ذهب ستكون معه، وأن الهروب منها مستحيل. بدأ الخوف يؤثر على عمله. في إحدى الرحلات وبينما كان يقود الحافلة، رأى أمامه شيئاً غامضاً أربكه، وكاد أن يفقد السيطرة على المركبة. توقف في اللحظة الأخيرة وقلبه يخفق بعنف. عندها أدرك أن الأمر لم يعد مجرد خوف نفسي، بل خطر حقيقي على حياته وحياة الآخرين. عاد علي إلى أكادير وقص كل ما حدث لأمه التي صدقته دون تردد. أخذته إلى فقيه معروف. ما إن جلس علي أمامه حتى قال الفقيه إن التي تتبعه من ملكات الجن، وإنها قوية وخطيرة. أعطاه ماء للغسل وأذكارا يلتزم بها، وقال له إنه وضع حاجزا سوف يحميه منها، لكنها ستظل تحاول الوصول إليه. وبالفعل ظهرت مرة أخرى على هيئة ضفدعة كبيرة في بيت خاله عندما كان علي في زيارة له، وحين حاول خاله ضربها أصيب بشلل مؤقت في يده. أكد الفقيه لاحقاً أن ذلك كان بسبب محاولة الاعتداء عليها رغم وجود الحاجز. استمر علي في العلاج والذكر والالتزام، وأكد له الفقيه أن سبب ظهورها في حياته وهو أنه يمشي في البيت عارياً ويغني في الحمام، مما تسبب في وقعها في عشقه. وبعد أيام من حصص الرقية الشرعية اختفت الجنية نهائياً، ولم تعد تظهر له لا في المنام ولا في اليقظة. عاد علي إلى حياته الطبيعية، لكنه لم يعد الشخص نفسه. بقيت التجربة محفورة في ذاكرته، تذكره دائما بأن هذا العالم أوسع مما نرى، وأن السلامة ليست في القوة بل في الوعي والحذر وذكر الله والحفاظ على الصلاة. أود في ختام هذه القصة أن أتقدم بجزيل الشكر والامتنان لكل المتابعين الأوفياء الذين بقوا معنا حتى نهاية القصة واستمعوا لكل تفاصيلها باهتمام وصبر. دعمكم وتشجيعكم هو الدافع الحقيقي لنا للاستمرار في تقديم المزيد من القصص الحقيقية والمحتوى الهادف، وإن شاء الله نكون عند حسن ظنكم دائماً. ولا تنسوا ترك آرائكم في التعليقات ومشاركة القصة مع من تحبون، فذلك يسعدنا كثيراً ويعطينا طاقة إيجابية لمواصلة العمل. شكراً لكم من القلب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.